السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سنقوم بتصحيح لي زاتولي اللي وضعت لكم سابقا واللي طلبت منكم تقوموا بعملية تطبيق ديالهم. دونك بداية on va commencer par le premier atelier اللي مرتبط بالفقرة اللي كنا تطرقنا لها اللي هي لي فونكسيون واللي شاهدنا فيها لي فونكسيون somme moyenne max min et la fonction si. في الاتولي الاول وضعت لكم تمرينين، التمرين الاول اللي هو بولتان والتمرين الثاني اللي كان هو ابريسياسيون. الجزء الثاني او بيان لاتولي الثاني اللي تطرقنا ليه كان مرتبط بالفقره المواليه اللي خصصناها لي ريفيرونس غولاتيف ابسولي اي ميكست، وكان تبقى لنا هذا التمرين اللي هو لا فاكتور دان اورديناتور. On commence alors la correction à partir du premier atelier. Donc voilà, le bulletin déjà اشتغلنا عليه mais المرة اللي فايتة كنا قمنا فقط بتطبيق دي فورميل. دونك مثلا لا نوت فوا لا كوفيسيون قلنا غنوضعو égal, on clique sur B2 multiplié par C2, je valide par la touche entrée, j'utilise la recoupée باش نطبقوها على les autres bien sûr cellules. في الحالة الثانية كنا حسبنا لو توتال، غير هنا فاش قمنا بحساب لو توتال استعنا بإن فورميل وقلنا غنديرو égal première cellule plus la deuxième plus la troisième. قلنا بأن هذه العملية متعبة نوعا ما وكاينه إمكانية ديال أننا نقوم بأخطاء، بالتالي الحل في هذه الحالة قلنا هو الاستعانة بلا فونكسيون. دوك هذه الحالة هذه بالضبط غادي نحتاجو أننا نوضعو إن فونكسيون. لا فونكسيون اللي قلنا غنستعملو هي لا فونكسيون سوم. دائما on commence par le signe égal. يكفي أنني نبدا نكتب لي زينيسيال ديال الكلمة وغادي توجد لي هنايا وغندير على دوبل كليك غيتفتح لي القوس. مرة أخرى بالاستعانة بلا سوري وسط لي سيلول جو كليك اي جو غليس jusqu'à la fin des cellules. فوالا كيقوم بالعملية et je clique sur entrée pour valider. هكذا قام بالعملية هنا. نفس العملية هنا نورمالمون je dois normalement cliquer sur utiliser la touche égale somme ومن بعد نقوم بلا سوماسيون ديال هاد لي سيلول. في الحالة ديالنا بما ان قمنا بحسابها هنايا دونك يكفي اننا نستعانوا بلا روكوبي كليكي غليسي اي سافا سابليكي. راحنا قلنا لا روكوبي ممكن تطبق في اتجاهات يمين يسار او الاعلى والاسفل. اذا الطريقه اللي اعتمدناها من اجل حساب لاصوم هي احدى الطرق اللي كنا تطرقنا لها سابقا واللي قلنا يكفي اننا نوضعوا فيها لو سين ايغال من بعد اسم لا فونكسيون او لي زينيسيال دو مو وكنقوموا بعمليه لا سيليكسيون دو لا بلاج دو سيلول. قلنا كذلك انه ممكن نستعملوا بلا فونكسيون اف دو اكس هنا ونختاروا اسم لا فونكسيون او بيان اون بو utiliser لونغلي فورميل. هناك طريقه اخرى، هاد الطريقه هي اننا مباشره بعد ما كنختاروا كنديروا ان كليك على لا سيلول مثلا اللي غتحسب لنا لو توتال لا سوم بلونغلي اكوي اللي ديجا تطرقنا ليه سابقا. اخر جروب اللي هو ايديسيون كيحتوي على هذا الرمز اللي كيمكننا اننا نديروا لا سوم دي سيليل سيليكسيوني. دونك الا درنا فقط ان كليك سور سو سامبول غيقوم بعمليه لا سوم. فوالا غتوجدوا راه ما وضعتش لو سين ايغال، ما كتبتش لا فونكسيون سوم، هو تكلف ووضع لي الصيغه ككل. بالاضافه لذلك حدد لا بلاج دو سيلول. الا كانت لا بلاج دو سيلول خاطئه بالتالي دونك انا ماشي هاد المساحه ولا هاد لا بلاج اللي بغيت نطبق على لا سوم بل هادي يكفي انني نغيرها وغتغير ديجا سيليكسيوني سينو جو سيليكسيون ونختار لان في الحاله الاولى راه كانت صحيحه لا سوم اي جو كليك سور فاليدي. كتبقى هي طريقه من الطرق كذلك اللي ممكن نقوموا بتطبيقها sur la feuille Excel. ممكن كذلك من نفس المكان نستعملوا بدي فونكسيون اخرين اللي ممكن نطبقوهم في التمرين ديالنا. داكو دوك الفرق هنا هو بالاستعانه باللي فونكسيون من هذا المكان كيتضافوا بالاسم ديالهم مع الاقواس مع لا بلاج دو سيلول موافقه للمكان اللي كيتواجدوا فيه، لكن ممكن نغيروا حنا بنفسنا هاد لا بلاج دو سيلول. on continue alors من اجل حساب لا نوت جينيرال. دونك on clique sur le signe égal كما سبق لنا وتطرقنا في آخر مرة. donc la première valeur divisée par la somme des coefficients et je valide par la touche entrée. مرة أخرى قلنا بأنه ملي كيكون عدد لي ديسيمال وراء الفاصلة الكبير il faut le diminuer. donc كنستعملو فقط بلو جروب نومبر ونقوموا بعمليه ريدوير. داكوغ سينو من البدايه ملي كنديروا ان كليك دغوا سور لا سيلول وكنختاروا فورمات سيلول نومبر دونك في لا بارتي نومبر كيخصنا نحددوا بان بغينا فقط دو نومبر ابري لا فيرغول. دونك نحاولوا نطبقوها فوالا في لا بارتي نومبر فوالا لي نومبر دي ديسيمال 2. دونك لو اختارينا اكثر غتوجدوا بانه كيتزادوا دي نومبر اكثر. دونك هاد العمليه نورمالمون نقوموا بها سابقا باش نحددوا الخاصيات الخاصه بلا سيلول.
très bien. Donc la valeur suivante, la première note, يعني la plus grande note. Donc هنا نفس العملية je peux utiliser égal max maximum بما أننا كنبحثوا على la première note, le max de quoi? Le max de cette plage. Voilà. Et je valide par la touche entrée. On va toucher بأن la première note كانت هي 19. Donc supposons par exemple أنا غنعطيه 20 سبا par exemple غتوجدوا بأنه غيغيرها وغيوضع لي بأن la première note هي 20. Donc اوتوماتيكمون حنا كنغيروا في لي نوت كيتغيروا لي نوت فوا لو كوفيسيون كيتغير المعدل العام وبالتالي الا كانت قيمه هي الكبرى فغتغير ولا دغنيير نوت نفس العمليه. دونك ايغال minimum دائما de la même plage de cellules et je valide par entrée. Voilà la toute dernière note. دائما الا غيرنا لي فالور غيتغيروا بنفس الطريقه. دونك هذا فيما يخص التمرين الاول. نمروا الان للتمرين الثاني اللي كان مرتبط بلي زابريسياسيون. دونك بدايه كان مطلوب اننا نحسبوا لا موين. دونك نفس العمليه لا فونكسيون اللي غنستعملوا في هذه الحاله هي لا فونكسيون موين ايغال موين. Je sélectionne, double-clic sur la fonction, je sélectionne la plage de cellules et je valide par entrée. بالنسبة les autres فدائما يكفي أننا نطبقوا عملية لا recopie باش نحصلوا على النتائج الأخرى في les autres cellules. الإضافة اللي كانت هنايا هي l'appréciation ملاحظة دي بروفيسور. انا وضعت لكم فقط 4 الملاحظات. دونك نوضعوا انسيفيزون في حاله الا كان المعدل اقل من 10 باسابل الا كان اقل من 12 اسي بيان اقل من 4 وفي الحالات الاخرى يعني الا كانت القيمه اعلى من او تساوي 14 في هذه الحاله نكتبوا بون طرافاي رغم انه راه ممكن نضيفوا حالات اخرى. دونك ممكن نديروا ان بون طرافاي ان تري بون طرافاي ان اكسلون طرافاي اتسيتيرا. كيبقاو 4 الحالات اللي غادي خصنا نرجعوا ونطبقوهم هنا في الاعلى في لا بارتي ابريسياسيون. لا فونكسيون في هذه الحاله هذه اللي غنستعملوا غتكون هي لا فونكسيون سي. دونك كوم دابيتود اون كومونس بار لو سين ايغال لو نون دو لا فونكسيون سي. D'accord. Le test logique غنوضعوه par rapport à la moyenne. Donc si la moyenne est inférieure à 10 إذا تحقق الشرط الأول نحترموا لا syntaxe نقطة فاصلة. La valeur c'est vrai غنوضع لي دبل كوت بما أنني بغيت نوضع ميساج. Donc là je vais écrire insuffisant. Là maintenant point virgule la valeur c'est faux. لو كانت قيمه مباشره هنا كنت غنوضع لي دبل كوت ونوضع القيمه باغ ديفو. سينو في الحاله ديالي هنا غنوضع ان اوتر كونديسيون سي باش نكمل الشروط الاخرى. دونك دائما سي الفونكسيون سي. داكور ما نساوش الاقواس. داكور دونك هاد الفونكسيون سي اللي فتحت خاص il faut fermer sa parenthèse و la première كذلك. عذروا البال هذه المساله هذه عدد الاقواس المفتوحه دائما خاصها تكون هي عدد الاقواس اللي غادي نقفلوا في الجهه المقابله. دونك هنا لا كونديسيون غتكون مرتبطه بالعكس ديال الاولى. دونك شنو هو لا كونديسيون الاولى كتقول بان جي 5 est inférieur à 10. دونك الحاله الثانيه هو انه جي 5 خاص يكون اكبر من او يساوي 10. داكوغ دونك لا كونديسيون اللي غنوضع هنايا غتكون مرتبطه بهذا المجال. دونك انا جو في mettre c'est la condition دائما la moyenne est inférieure cette fois-ci à 12. donc أقل قطعا من 12 دائما point virgule la valeur c'est vrai. donc إذا تحقق الشرط فغادي نكتب passable. إذا لم يتحقق الشرط دونك لنفترض انني هنا كملت. دونك انا غنوضع لي دبل كوت. فو ميو انني ملي كنكون كنشتغل بلي سي امبريكي يعني سي على الانتيريور دو سي ما نكملش العمل ديالي حتى باش نتاكد واش لا ميثود باش انا غاديه صحيحه. دونك جو في فاليدي با اونطري ونشوف واش الجزء الاول فقط صحيح ومن بعد نقدر نضيف اي عدد انا. تري بيان دونك جي فاليدي غتوجدوا بما انه ما عطاني حتى محتوى. لماذا؟ ماشي لانه كاين خطا في العمليه لا. دونك الا لاحظتوا اسكو جي 5 est inférieur à 10 لا لم يتحقق الشرط الاول. لو كان تحقق لو كان كتب لي insuffisant. اسكو لا كونديسيون الثانيه inférieure à 12 نو لو كان كذلك لو كان كتب لي باسابل. دونك لماذا عطاني فيدا؟ تلاحظوا بان هنا في لا فالور سيفو انا وضعت له لي دبل كوت. قلت لكم بان الاستعمال ديال الدبل كوت كيعني باننا اون فا افيشي اون شين دو كاركتير يعني هو كينتظر واحد لو تكست. بالنسبه لي لو تكست اللي وضعت له انا هو فراغ لو فيد. سي بوركوا ما وضعش لي والو. لنفترض انني غندير هنا باغ اكزومبل وي جو فاليد فوالا راه كاين محتوى. دونك ما بين لي دبل كوت هو اللي كيظهر لينا في هذه الحاله هذه. لو ما كنتش وضعت والو في هذه الحاله هذه فغيوضع لي القيمه فوق.
دونك لا فالور سي فو يعني فو، يعني لا الشرط الاول لا الشرط الثاني تحقق، دونك غيوضع لي لا فالور سي فو. نكملوا الان العمل ديالنا. بما انني عرفت بان الجزء الاول صحيح، مرة أخرى جو في utiliser une autre condition si. هاد المرة لا كونديسيون سي اللي غنستعمل غتكون العكس ديال جي 5 est inférieur à 10. دائما ملي كنستعملو سامبول قطعا فالعكس ديالو كيكون او يساوي. دونك مثلا هنا جي 5 اصغر قطعا من 12، في حالة تحققه غيوضع لي باسابل. الا ما تحققش والعكس ديال هذه غيكون في هذه الحالة هذه هو جي 5 اكبر من او يساوي 12. دونك هنا غنوضع انا شرط اخر اللي هو غيكون مرتبط بهذاك المساحة. دونك ديجا وضعت سي لا موين دائما مي هاد المرة سي لي انفيريور على لا فالور 14. الا كانت اصغر قطعا من 14 نقطة فاصلة غنوضعو في هذه الحالة هذه assez bien. الحالة العكسية يعني إلا كانت أكبر من أو تساوي 14 ففي هذه الحالة هذه غنوضع ميساج اللي غادي يكون هو bon travail et je valide par entrée. Donc on a une erreur. Le message Microsoft Excel a trouvé une erreur de la formule entrée. Acceptez-vous la correction. عطاني une proposition de la correction والخطا هنا راه واضح. الا درتو مقارنه ما بين لي دو ميساج غتوجدوا بانه ناقصني قوس لان عندي 3 كونديسيون سي. دونك في النهايه خاصني نوجد 3 بارونتيز يعني ديال الاولى والثانيه والثالثه. الا ركزتوا مع الالوان غتوجدوا بان دونك ديجا هو راه وضعها لي في الاقتراح. دونك وضع لي 3 بارونتيز جو بو اكسبتي. فوالا الان فقط بالاستعانه بلا غوكوبي نطبقها على لي زاتر ونشوفوا امثله. دونك مثلا لا في لا موين التلميذ عنده 9.8 دونك وضع لو ميساج insuffisant. Ici 11.5 comme message passable. Ici par exemple 17.4 le message bon travail. donc les appréciations ديالنا راه صحاح. لنفترض الان ان هاد لا كولون ديالنا داكو غنوضعها بلون مغاير. لنفترض اننا ما قمناش بحساب لا موين دو ليليف ولكن كنا مطالبين اننا نوضعوا لابريسياسيون لان هذه المرحله ماشي بالضروره اننا نقوموا بها. دونك الطريقه في هذه الحاله غادي تكون بهذا الشكل. دونك جو في فير ايغال. دونك دائما مطلوب مني انني نوضع دي زابريسياسيون. دونك دائما لا كونديسيون سي. لو تيست لوجيك هنا فاش غيكون عندي الاشكال لان في المرحله الاولى كنت كندير لو تيست لوجيك انطلاقا من لي موين اللي سبق لي حسبت. هنا غنفترض انني ما قمت بالحساب ديالهم. دونك نفس العمليه بدل ما نقوم بحساب لا موين هنا غنرجعو نحسبها هنا. دونك غنستعمل لا فونكسيون موين اللي استعملنا سابقا هنا وغنحددوا لها لا بلاج دو سيلول اللي غادي تطبق عليها. داكوغ. دونك ما نساوش نسدوا القوس في هذه الحاله هذه. دونك موين بي 5 jusqu'à بي 9 et je vais faire c'est les inférieurs 9 شرط inférieur à 10. المره السابقه وضعنا فقط المكان اللي وضعنا فيه الريزلت. فهاد المره هذه بدل ما نوضعوا لا سيلول اللي كتواجد فيها لو ريزلت غنوضعوا لا فونكسيون اللي غتقوم بعمليه الحساب. دونك انفيريور 10 نفس العمليه بوين فيرغول. لا فالور سي فري في هذه الحاله لنفترض انه الا كانت القيمه اصغر من 10 يوضع لنا كميساج وي باغ اكزومبل حنا فقط كمثال نقطه فاصله. وفي حاله ما اذا كان لا فالور اكبر من او تساوي 10 ففي هذه الحاله هذه غيوضع لنا non par exemple. d'accord et je ferme la parenthèse et je valide par entrée. donc هنا وضع لي non لان لا موين كانت 13.5. الا كملت بنفس الطريقه غتوجدوا بان مثلا هنا لي لا فالور قل من 10 وضع لي وي وهنا لي لا فالور قل من 10 وضع لي وي كذلك وفي لي زوطخ وضع لي نو. دونك فقط هنا كفكره عامه بانه مرات ما كنحتاجوش اننا نطبقوا عمليه مباشره. يكفي انني نوضع الصيغه اللي غنطبق فيها العمليه هنا وكنحتفظوا طبعا بنفس الصيغه في لي كونديسيون الاخرين اللي غنقدروا نكونوا محتاجين اننا نضيفوهم داخل لا كونديسيون سي اي انسي دو سويت حتى نكملوا بيان سور لا فورمول ديالنا ونطبقوها بور بيان سور افيشي لي زابريسياسيون. دونك دائما في لا كونديسيون سي خاصنا نردوا البال الاخطاء اللي ممكن وقعوا فيها خاصه عدد الاقواس المفتوحه والمقفوله الاستعمال ديال لو بوين فيرغول لي دبل كوت بور افيشي لي ميساج ايتترا. دونك غالبا الخطا اللي كنوضعوا كما قبيله راه كتبان لنا واحد النافذه وكتحدد لنا نوع الخطا وعلى اساسه طبعا كنقوموا بالتصحيح. دونك هذا فيما يخص التمرين الثاني اللي هو لابريسياسيون. الان غادي نمروا التمرين الخاص بلي
référence واللي كتبقى لنا هو l'exercice facture ordinateur. Dans cet exercice, on a une société qui cherche à acheter un ordinateur. في هذه الحالة هذه un PC portable dont le prix est connu. دونك الثمن ديالو كان معروف، وبما ان هاد لا سوسيتي محتاجه لعدد كبير من نفس نوع الحاسوب فغتقوم بشراءه من دي سوسيتي مختلفه، وكل سوسيتي غتاخد عندها واحد لا كونتيتي او العدد معين. دونك لو بري يسي بيي بطريقه سامبل دونك ايغالا لا كونتيتي عدد الحواسب اللي غتاخد مضروبه في الثمن اللي هو محدد مسبقا للحاسوب اي جو فاليد باغ لا توش اونطري. نفس العمليه قلنا الا طبقنا على لي زوتر غيكون عندنا مشكل او نيفو د ليكزيكسيون. فمثلا هنا غيوجد نفسه بانه غيضرب لا فالور 15 باغ ان سيلول اللي كتحتوي على لو مو كونتيتي، ولهذا ظهر لنا دياز فالور بوين ديكسكلاماسيون اللي كتعني بانه كاين ايرور. لا الا درنا ان كليك غيوجد بانه غيدير لا فالور 10 ملتيبليي باغ ان سيلول فيد. Donc la valeur est 0. Dans ce cas alors, la solution c'est de fixer cette cellule. On va la fixer en utilisant ce qu'on a appelé les références absolues. في هذه الحالة هذه غتكرر نفس la cellule ولا غنستعملو بنفس la cellule tout au long de l'exécution de cette colonne. Donc هنا la cellule اللي كنتحدثوا عليها هي la cellule B16. Donc هي هذه on va la fixer. Tout d'abord on va mettre le signe $. قبل من لا كولوم بي، وهكذا غنكون قمنا بتثبيت لا كولوم بي. on va mettre le signe $. également قبل لا لين 16، وهنا كذلك غنكون قمنا بتثبيت cette cellule. بما ان طبقنا على الاولى فيكفي اننا نديرو لا ريكوبي في هذه الحاله، وغتوجدوا بان القيم في كلتا الاحوال غتوجدوا بان لا سيلول بي 16 اللي فيكس، و لي زوتر سيلول اللي مرتبطين بلا كونتيتي اون لي زا موديفيي بما انهم كيعتمدوا على اون ريفيرونس غولاتيف. دونك في هذا الجزء عندنا لي ريفيرونس غولاتيف، وفي هذا الجزء عندنا لي ريفيرونس ابسولو. Le total maintenant à payer par cette société, il suffit de mettre le signe égal, la fonction somme. Encore une fois, déterminer la plage de cellules et valider par la touche entrée pour calculer le montant à payer par cette société. Donc voilà, ça c'est pour cet exercice. On a fait deux exemples de référence. Référence relative اللي كنشتغلوا بهم دائما، وريفيرونس ابسولي اللي احتاجينها في هذا التمرين هذا. Sans oublier le troisième type اللي سبق لينا وتحدثنا عليه اللي هو لي ريفيرونس ميكست. وفي هذه الحالة قلنا كنحتاجوا اننا نقوموا بتثبيت يا اما la colonne ou bien la ligne على حسب le besoin bien sûr، وهي اللي طبقناها على لو تابلو دو ملتيبليكاسيون. وهكذا نكونوا انتهينا من تصحيح لي دو اتوليي اللي طلبت منكم اخر مره. Donc si vous avez d'autres questions, n'hésitez pas à les poser.